سلام العائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ كلشي بخير؟ تنتمنى تكون اموركم بخير وعلى خير وتكونوا بصحه جيده يا ربي. اليوم جايكم بواحد الوصفه اللي بزاف ديال الناس اللي طلبوها مني وقالوا لي عافاك قدم لنا شي وصفه ولا شي مشروب ديال انقاص الوزن ولا ديال التخسيس. اليوم البنات جبت لكم واحد الوصفه زوينه بزاف وطبيعيه، تنتمنى تجربوها حيت من تنبغي نضعف انا تنستعمل هذا المشروب هذا اللي زوين بزاف وغنقدموا لكم البنات. ولكن راه مشروب ديال انقاص الوزن ولا ازاله الدهون اللي هي زائده في الجسم، راه ما يمكنش تكون شي وصفه سحريه ان الانسان غياكل واحد الكميه كبيره ولا غياكل نشويات بحال الخبز بحال الرز بحال البطاطا شحال من حاجه وغيقول لك غنشرب واحد المشروب راه غيضعفني. لا يمكن، خاص شي حاجه اللي تكون هي سحريه ولا شي عمليه. الله يستر اللي تيعانيو من الوزن اللي هو كبير بزاف ومن السمنه، خاص يعني شي عمليه عاد باش نوصلوا لداكشي اللي بغينا حنا. لا، الانسان اللي باغي يضعف هاد المشروب هذا تيساعدو انه يضعف وينزل الكيلوات اللي بغا، يعني شي حاجه اللي زوينه بزاف. ولكن الناس اللي باغيين يضعفوا واللي عندهم واحد الرغبه انهم ينزلوا الوزن الزائد خاصهم يديروا واحد الحاجه، ينقصوا من النشويات، ماشي يحيدوهم، ينقصوهم. حتى النشويات راه مهمين بزاف للجسم، خاصهم ينقصوا منهم، ينقصوا من الرز، ينقصوا من الخبز، ينقصوا من البطاطا اللي هي البطاطس، ينقصوا منها ويحاولوا يحيدوا العشاء من شي وجبه اللي تكون ثقيله بزاف، بحال ياخذوا سلطه، ياخذوا واحد دانون، الفواكه يعني كامله، شي شوربه بالخضار. هكا الانسان تيحاول. والناس اللي باغيين يضعفوا راه شتي الماكله راه غير سيستيم. الا ولفتي على واحد الحاجه اللي هي خفيفه بزاف ونظمتي حياتك راه غتمشي عليها. ولفنا واحد الماكله اللي هي ثقيله وغناكلوا كل مره ما فيها باس الانسان ياكل شي حويجات من سيمانه لسيمانه ولكن يحاول يحيد الحوايج اللي غيغلظوه بزاف ولا يضعف. هذه غير نصائح ولا غير معلومه خاص يعرفوها الناس. ما طولتش عليكم بزاف، ولكن راه عطيتكم شي حاجه اللي زعما نستافدوا منها حنا كاملين. داكشي اللي تيجرى لي انا راه من تنكون تنشرب هذا المشروب هذا، راه واخا نشرب منه شي 2 كيسان ولا 3 في النهار ما غيدير ليا والو، ولا كنت ناكل بديك الكميه اللي تناكل فيها من قبل. لابد حنا خصنا نقصوا باش نضعفوا. ندوز نشوفوا الطريقه والمكونات اللي عندنا البنات. هذه هي الوصفه ديال ازاله الدهون من الجسم ولا الكيلوات اللي الانسان اللي كيعاني من الكيلوات ولا التخسيس، المهم كيف كل واحد تيقول ليها البنات. هذه هي الوصفه ديال انقاص الوزن ولا الانسان باش يضعف. ما عندناش البنات بزاف، واخا تشوفوا المكونات هنا راهم ساهلين بزاف وكاينه في اي بيت غنلقاوهم. عندنا البنات هنا الكرويه، ها هي الكرويه مخليها هكا ما طاحناها ما والو. عندنا الكمون البنات خصو يكون حبوب بحالو بحال الكرويه. انا ما عنديش حبوب، يعني غير مهرمشه ما طاحناهش بزاف، عندي غير هكا ها هو. المهم معلقه ديال الكرويه، معلقه ديال الكمون عنده واحد الطريقه في انزال الوزن خطيره ما نعاودش لكم، زوين بزاف الكمون. عندنا سكينجبير، سكينجبير يكون طريح كيتو بحال هكا في الحكاكه. الناس اللي عندهم مشكل ديال الكبده يحاولوا ينقصوا من السكينجبير. ها هو البنات السكينجبير. انا دابا تنعطيكم بحال هكا وتنقول لكم ما يمكنش نعطيكم شي حاجه اللي هي تضركم، ولا انني ندير الوصفه كامله مكموله والناس تعانيو من بعض المشاكل. عندنا الحامض، تناخذوا هاد المكونات كاملين بعد ما تنغسلوهم البنات. انا ديجا ملي تنجيب الكمون راه تنحمرو في شويه المقله. الكمون ما تنغسلوش ولكن تنديرو في شويه المقله باش اي حاجه اللي كانوا فيه شي ميكروبات ولا شي حاجه غيموتوا بديك السخونيه. عندي الكرويه، معلقه ديال الكرويه. عندي هنايا سكينجبير، غناخذ نص معلقه ديال السكينجبير ها هو بحال هكا، وغنخوي عليهم الماء سخون. راه البنات بحال هاد الوصفات اللي تنشربوهم ولا الوصفات اللي انا غنستعملوهم بحال هكا ناكلوهم، ما يمكنش لينا نطبخوهم. من تنطبخوهم صافي تنحيدوا منهم كاع دوك المواد الطبيعيه ويعني ما تبقاوش لينا صحيين. تنديروا بحال هكا الماء سخون مزيان البنات، انا نديروا لهم الماء سخون. غنخليو هاد المشروب هذا لمده 10 دقائق البنات تيطلق. الناس اللي عندهم دوك الكيسان اللي عندهم الغلايق محكومين فيهم من الاحسن يكونوا غلايق باش ندير هكا
باش هذاك المواد تطلق في بعضياتها، ما يخرجش لينا داك الهواء. هذاك البخار راه هو اللي مهم بزاف انه يبقى في هذا المشروب هذا. البنات هذا المشروب ملي غيطلق غنصفيوه وغنقطروا عليه الحامض، والناس اللي تعانيوا من قرحه في المعده ولا جرثومات المعده ولا اضطراب في المعده يستغناو عليه في خطره، يعني لا قطره ولا جوج، يستغناو على الحامض في خطره، حيت الحامض كيزيد من الخطوره ديال المعده. الناس اللي مرضين بالمعده اللي الحمد لله عندهم صحتهم اللي يخليها لهم يزيدوا هنا قطرات، يعني يعصروا بحال هكا ولا معلقه كبيره باش يعبروا. المهم هذا هو المشروب نشربوه البنات في الصباح، هذا مهم بزاف كل نهار. والبنات المشروب الثاني اللي ما عندوش الوقت باش يصايب هذاك المشروب الاول ولا يستعملهم بجوج ماشي مشكل. عندي البنات هذا الشاي الاخضر اللي زوين بزاف، انا كنستعملو ولقيت عليه الراحه. هذا الشاي الاخضر البنات رائع، يعني ماشي شي حاجه اللي هي خايبه، بحال الشاي اللي تنشربو حنايا اللي تنطيبوا به اتاي، غير هذاك مسقي وهذا جاف، يعني من ما كيتسقى ما والو، يعني النبته ديالو جافه. والشاي الاخضر كاع الناس عارفين الفوائد ديالو. هذا الشاي هذا البنات كيساعد باش ان الانسان يتخلص من الدهون الزائده، وتيساعد من الصداع. والمهم المكونات ديالو بسيطه بزاف، بحال دابا يعني هذا الشاي الاخضر هذا عندنا بحال هكا، غنقطع لكم ونرجع. هذا الشاي البنات راه تيسالي ليا وترجع ناخذو، حيت انا لقيت عليه راه زوين بزاف. تناخذ واحد المعلقه ونص من هذا الشاي هذا بحال هكا، راه تيعالج حتى الصداع في الجسم البنات، وتدور الدوره الدمويه مزيان، وتنشط الجسم. زوين بزاف، راه غتقراو عليه الفوائد ديالو زوينين بزاف، وشي حاجه اللي هي طبيعيه ماشي خايبه. تنشربوا الشاي من مور الماكله. اللهم ناخذوا هذا الشاي الاخضر، والفوائد ديال الشاي الاخضر معروفه غاني على التعريف. الشاي الاخضر شي حاجه اللي هي رائعه. عطيتكم البنات هاد المشروبات بحال هكا، كل واحد زعما اللي في استطاعته اللي عنده الوقت كيفاش غيشرب هذا المشروب. اللي بغى يشرب هذا المشروب هذا في الصباح وياخذ هذا جوج المرات، يعني ياخذه من مور الغداء وياخذه من مور العشاء، يعني مع ياخذ ديك الوجبه اللي هي قليله ياخذ من موراها هذا الكاس هذا اللي زوين بزاف. نخليو هذا كيطلق لمده 10 دقائق بحال الاخر، ونصفيوه البنات ونشربوه. حاجه اللي زوينه بزاف وماشي غاليه. المهم تقريبا انا خديت باش نوضح لكم، انا ما تندير الاشهار حتى شي حد، انا كنعطيكم شي حوايج اللي انا كنجربهم واللي زوينين بزاف. هذا الشيء واقيلا خديته بشي 18 درهم، ماشي شي حاجه اللي غاليه بزاف، وفيه كميه كبيره. تنتمنى هذا الشيء اللي قدمت معكم اليوم يكون مفيد لكم. البنات هادو جوج وصفات اللي قدمت لكم ديال التخسيس ولا ديال انقاص الوزن زوينين بزاف، والناس اللي باقيين ينقصوا كيف ما قلت لكم في الاول حاولوا انكم تعاونوا هاد الوصفات باش انكم تضعفوا، راهم زوينين وتتبان النتيجه. والله العلي العظيم انايا مجرباهم بزاف وعارفه الفوائد ديالهم، ولكن كيف ما قلت لكم نقصوا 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 بزاف من الخبز، وحاولوا ما تبقاوش تعشاو بواحد الوجبه اللي هي ثقيله بزاف. تنتمنى هادشي اللي قدمت معكم يعجبكم، والناس اللي باغيين اي حاجه يعني يسولوا عليها، ولا الناس اللي باغيين يعرفوا اشنو تندير انا باش تنضعف، ولا اشنو تندير لولادي باش تيزيدوا في الوزن. المهم شحال من حاجه اللي بمواد طبيعيه بزاف كاع. والناس اللي ما جاوبتهمش على الاسئله ديال جرثومات المعده والتجربه ديالي معها، انا تنوعدكم انني غنجاوبكم وغنجيكم شي حاجه واحده اخرى اللي كنت نديرها انا والحمد لله تشافيت عليها. شكرا لكم بزاف، ولا الله يخطيكم الى فيديو جاي ان شاء الله.